هلا سناب، شلونكم؟ عندنا محاضرة مال عربي تفوتكم. مال لك عيني يا سناب، يا سناب صاحبك وين تأخرت؟ صار لنا ساعة قاعدين، وينه؟ نزل رسالة قال اسجل على كيف ست. السلام عليكم. هاي هلا الدنيا حارة كلش، شلون ست؟ تمام، وين كنت؟ والله ست ازدحام بالبيت. وين؟ على ازدحام بالشارع، والله بالشارع. صحيح، التقاطع مال الاستقبال كلش قافل. Okay يلا احنا متأخرين، خلينا نكمل. قول يلا. شوفوا عيوني، جبت لكم الأسئلة مال الدور الأول اللي انتم رسبتوا بيه. شكو؟ شبيك يا معود؟ جرحتيه، هو شنو شبيك؟ جرحتيه؟ ما حكيت شي، شحكيت؟ حساس كلش، كلش ولا تجيبين طار العربي قدامك. انت جاي تدرسينا لو تجرحينا. اسفة، ما مو قصدي، اسفة عيوني. يلا ما يخالف، حقك علي ما يخالف. يلا. شوف عيوني، هسه احنا نبلش بالقواعد. Okay. بالقواعد. شوف، احكي لي عن كان واخواتها. الله. شو احكي لك؟ احكي لي اللي تعرفه. اللي عندك. شو احكي لك؟ علي من على امسيت اسبوعين انا ازحف عليها وما اعطتني مجال. شو احكي لك؟ لك يا تزحف عليها. صحيح. زحف على اخواتها كلهن، ما اعطتنا مجال. هاي اصبحت، هاي اصبحت دمرتني. بس. صحيح. منو هذا؟ هذا اخوي العفو. هذا بطل مي ما بي مي، وقف علاوي. بطل مي ما بي. علاوي شربه. شوف جامع يقول لي اتكثر بالليل. يلا ما يخالف. شو تحسبيه؟ زعيتي. المهم. عدد لي احرف الجر. شو؟ سهلة. اولا جر لا طيح حظك. صحيح. حلو. جر منا. هم صحيح. ولك شنو جر؟ يا سبحان الله، يا سبحان الله، جواب صحيح. السلام عليكم. علاوه هاي بانيه باعي. يا ابو رايحين زيارة؟ لا ممكن دقيقة. جر لك. تدلل علاوي. جر لك. علاوي. كم هذا الحرف الثالث اللي ردت اقول لك عليه. مسح يا بوتشي. المهم انطيني جملة بيها لا نافية ولا ناهية. علاوه هذا السؤال انا جاوب عليه لان سؤال كلش سهل. فوت بزودك او ظهرك. كلش سهل. يلا اسمعي بس عيدي السؤال حتى ارتاح. جملة بيها لا نافية ولا ناهية. لا محولل ولا موهب. فعلا. ولك هو شنو ولا محولل ولا موهب؟ مو مطلوب فلوس. ايش يقول العالم؟ ايش بيه وهذا الثاني؟ يعني شو ايش تردين شو جاوب؟ لا محولل ولا نافية ولا ناهيه، مثل لا ارى القردة ولا القردة يراني. والله صحيح، يا سبحان الله. انت ايش جاوبت الورقة؟ اي طبعا. قلت له الأول لا يبدل الحلفات. شفت الهواء؟ شفت. يلا يلا. دي بعد لا ترى ما سرتش. صدق كذب، صدق كذب، وين قاعدين احنا؟ بس يا بوتشي. هسه عوفونا من القواعد. نبلش بالادب. صرناها والله ادب. مو لا اجيبها. من هم شعراء المعلقات السبعة؟ الله. اسمع الذواق. ست بارك الله بك على هذا السؤال. سؤال صحيح مكانه. ذواق. ست المعلقات يعني شيء معلق، هاي معلقه هاي معلقه. فعلا. ست شعراء المعلقات هو الشاعر علي الحمداوي، هو الشاعر علي المنصوري، هو الشاعر لك يا منصوري يا محمداوي. هم ذول يعني منين اجيب لك انا؟ صدق تحكي كذب؟ هذا اللي عندنا. بس. شنو احنا وعينا على الدنيا. اكمل البيت التالي. Yes. يلا. الخيل والليل والبيداء تعرس. الله. ربحت ويانا جبت الدولمه. الله. لا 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 مو طبيعيين، مو طبيعيين انتم. لا لا لا. شلون ست السؤال شلون؟ الخيل والليل والبيداء تعرفني. هاي تعرفك، احنا شايفين. ولك شنو تعرفوا كاش علي؟ صحيح علاوي. شنو تعرفوا كاش علي؟ هم يعرفونك خيل وليل ومبيداء، هم هذول يعرفونك، احنا ايش علينا بيهم؟ لا عاد اسمعني، خليني اجرح مشاعركم فد مرة. هلا اسمع، انتم راسمين دور اول وراح ترسمون دور ثاني وراح يعطفون عليكم ينطوكم دور ثالث وهم تنجحون. مات. ست التفاؤل بالخير تجدوه. يا خير يا خير فعلا. واتهم الحق صاحبك عيني وراه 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 وراه. فعلا. اصلا حتى انا بعد ما احبك. بابا انت منو؟ ما احبك.